السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جبتكم لواحد العمارة كاملة للبيع complet، فيها R plus 4. هاد العمارة فيها 8 ديال الشقق كما كتشوفوا، كاين المكازات لتحت والفوق، كاينين 8 ديال الشقق، كل شقه فيها 70 mètre carré. فهاد العمارة كاينه سواء للبيع او الكراء بالنسبة للادارة ديال الجندار كاملة، سواء يعني مهم ادارة ديال الجندارم كاملة. بالنسبة l'appartement 2500 بالنسبة للكراء. اما بالنسبة لشي واحد مهتم انه يشتري العمارة كاملة فهي 700 مليون، فيها مكازات لتحت وفيها 8 ديال الشقق الفوق كما كتشوفوا. كتشوفوا العمارة فيها 3 façades. فهنا كاين ال face الاولى كما كتشوفوا، هذه ال face الثانية، وهنا ال face الثالثة. فبالنسبه اولا البيع للثمن 700 مليون، R plus 4، 8 ديال الشقق، كل شقه فيها 70 mètre carré. مدينة تمارة حي النهضة كما كتشوفوا معايا. فغادي نوريكم، خليكم معايا نوريكم شقه من هاد باش تشوفوا الداخل ديالها ان شاء الله. دابا غادي نوريكم شقه من هاد العمارة كما كتشوفوا معايا. هنا الصالون هو هذا، كاين هنا la cuisine، كاين هنا حمام، عندنا هنا ال chambre فيها بالكون، فيها بلاكار صغير كما كتشوفوا. كاين هنا ال chambre الثانية فيها بلاكار وحتى هي فيها بالكون كما كتشوفوا. الدار مشمسه، فالمساحه ديال كل شقه 70 mètre carré. فاللي مهتم يجي يشوف مباشرة، غادي نخلي التليفون في صندوق الوصف، ومرحبا بالجميع. وشكرا لاي واحد كيدعمني كيدير لي like، تعاليق، والسلام عليكم.